السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة بإذن الله هعمل معاكم فيديو عن البغاشة، نوع من أنواع الحلويات أو مخدات العسل. أتمنى يا حبايبي إن الفيديو النهاردة يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. قبل ما أبدأ الفيديو يا حبايبي، اللي يعجبه الفيديو ما ينسانيش بلايك وشير للفيديو. شيروا الفيديو لأصحابكم وأصدقائكم يا حبايبي، واللي اول مره يشوف قناتي فضلا ليس امرا يعمل لي اشتراك. اول حاجه بنبدا بيها في عمل الحلويات يا حبايبي هي الشربات. معانا كوبايه سكر وكوبايه ميه. هنقيد البوتاجاز، نعصر عليه عصره نص ليمون. هنبدا نشيل البذر بتاع الليمون ده يا حبايب قلبي ونقلب الشربات بتاعنا. صلوا على النبي يا جماعه، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. قلبنا الشربات كده يا حبايبي، هنسيبه لما يغلي معانا. اول ما يبدأ يغلي نحسب له من 7 ل8 دقايق ونطفي عليه. اهو يا حبايب قلبي كده يا جماعة، بعد ما عدى الوقت بسم الله ما شاء الله طفينا عليه يا جماعة. معانا ماء ورد، بناخد منه ملو معلقة من الكبيرة ديت. اللي مش متوفر عنده ماء الورد يا جماعة يحط قرنفل او فانيليا، بس انا بصراحة بحب ماء الورد في الشربات. هنبدأ في خطوات العمل. معانا كوبايتين 2 دقيق متعدد الاستخدامات فاخر، طبعا بنستخدم ماركة الأهرامات. نبدأ ان احنا ننخله عشان نتفادى يكون اي حاجة فيه، وندخله هوا. دخلنا الكوبايتين كده يا جماعة، هنبدأ ننزل بمعلقة كبيرة من البيكنج باودر، معلقتين 2 كبار نشا. المقادير دي يا جماعة مظبوطة. معانا ذرة ملح، طبعا ما نستغناش عن ذرة الملح الصغيرة دي، كده حاجة بين صوابعنا يا جماعة لأنها بتحسن الطعم. نقلب المكونات بتاعتنا. معانا معلقتين 2 سمنة، طبعا هنبس الدقيق بتاعنا بالسمنة علشان نغلي في الدقيق بالسمنة كلها كده يا جماعة، ويبقى تبقى الوصفة بتاعتنا في النهاية دايبة كده وتبقى حلوة. اذكروا الله يا حبايبي، لا إله إلا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله. بسنا الدقيق كده يا جماعة بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه. هنبدأ ننزل ببيضتين 2 بدرجة حرارة المطبخ، ما نخرجهمش من التلاجة ونشتغل بيهم يا جماعة. استعملنا في الوصفة بتاعتنا بيض، يبقى نستعمل فانيليا. هنقلب البيض في الدقيق بتاعنا كده. طبعا يا جماعة الحلوة دي اقتصادية وعلى قد الإيد، بمكونات موجودة في كل بيت، غير مكلفة. حاجة كده جميلة ما شاء الله تبارك الرحمن. نبدأ نشيل الاسباتولا بتاعتنا ونبدأ نشتغل بإيدينا. طبعا الجوانت كان مضايقني في العجين، طبعا أنا هشيله واشتغل بإيدي. مفيش أحلى من إننا نشتغل بإيدينا يا جماعة حتى نحس ملمس العجين. معانا ربع مج مية، نبدأ ننزل بمعلقتين معلقتين، لأن طبعا مش هياخد معانا مية كتير. ما ننزلش بالمية مرة واحدة يا جماعة. نبدأ نلم العجينة بتاعتنا زي ما حضراتكم شايفين، وبعدين ناخدها على سطح العمل بتاعنا ونعمل الحركة اللي احنا بنعملها دي يا جماعة. طبعا كده بنخدم العجينة بتاعتنا وبتنعم معانا وبتبقى مظبوطة معانا. نبدأ ندعك فيها كده قيمة 5 دقايق. لمينا العجينة يا حبايبي، نحطها في البولة بتاعتنا ونغطيها بستريتش راب او كيس نايلون كده، ونسيبها قيمة 5 دقايق ترتاح. احنا بنريحها بس يا جماعة. نبدأ ان احنا نفردها، بنفرد عليها كمية كده، حبة اكتر كده من النشا. نبدأ نفرد العجينة بتاعتنا يا حبايب قلبي.
بايدينا كده الاول، وبعدين بمساعدة البطاطا بتاعتنا عشان نخلي السمك مظبوط. مش عايزين السمك رقيق يا جماعة، لان لو رقيق مش هتنتفخ معاكي وهي بتتحمر في الزيت، واذا كانت تخينة هتبقى مش مقرمشة معاكي، وهتبقى ايه فيها جزء من العجين في قلبها كده. نبدأ ان احنا نفرد العجينة بتاعتنا بسمك معين، انا هوريه لحضراتكم دلوقتي. وصفة بسيطة يا جماعة، سهلة اسهل ما يكون. البنات المبتدئين في المطبخ يعملوها، حاجة كده بسيطة، حاجة حلوة تفرح اولادنا. نبدأ نشيل الزيادات بتاعتنا يا جماعة. قطعنا العجينة على هيئة مستطيل كده، نبدأ ان احنا نشيل الزيادات ونقطع بقطعة القراقيش دي. اللي عايز يقطع بالسكينة تمام. هنقطع كده يا حبايب قلبي. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اتمنى يا حبايبي ان الفيديو ده يعجبكم. كانت النتيجة بصراحة يعني ما شاء الله، كانت نتيجتها تحفة وناجحة 100%. بس اهم حاجة نتبع الخطوات والمقادير المظبوطة معانا. اللي حابب يا جماعة يعمل يقلل في الكمية، يعمل كوباية واحدة. جربي في كوباية واحدة دقيق وبيضة ومعلقة سمنة. معانا كده يا جماعة خلصنا الكمية معانا بعد ما قطعناها كلها، بسم الله ما شاء الله. رمت معانا كمية كبيرة زي ما حضراتكم شايفين. نبدأ ان احنا نغطيها ونسيبها قيمة 5 دقايق ترتاح معانا قبل ما نقلي. في المرحلة ديت كنا حطينا الزيت يا جماعة يقدح معانا اهو يا حبايب قلبي. كده بعد ما ارتاحت معانا قيمة 5 دقايق تاني، هنبدأ ان احنا ننزل في الزيت وهو مقدوح. طبعا لما الزيت بيقدح معانا يا جماعة بنبدأ ان احنا ننزله للوسط علشان العجينة بتاعتنا ما تتلهفش من بره وتكون عجين من جوه. طبعا احنا عايزينها تكون مستوية وتكون نتيجتها مظبوطة. بس بصراحة كانت حاجة تحفة يا جماعة. هننزل بكمية كده من العجين بتاعنا. لما يبدأ نحس ان هو خد لون من اليمة التانية نبدأ نقلب. قلبناها كده يا حبايبي. طبعا راعي ان هي ما تغمقش معانا في القلية، علشان لما الحلويات بتنحط في الشربات بتغمق معاكي كمان درجة. فاحنا عايزينها يبقى لونها ذهبي كده وما تبقاش غامقة معانا. اللي يعجبه الفيديو يا حبايب قلبي يكتب لي تعليق حلو يسعدني. ربنا يسعد قلوبكم جميعا. شكرا لكم يا حبايب قلبي على وقوفكم جنبي ومساندتكم ليا. ربنا يديمكم نعمة في حياتي، كلكم على راسي من فوق. نبدأ ان احنا نخرج بقى المخدات العسل بتاعتنا الجميلة ديت القمر ديت، نحطها في الشربات البارد بتاعنا. ما بنحطها في الشربات بنقلبها يا جماعة لما تشرب الشربات، ونبدأ نخرجها ونصفيها كده ونحطها معانا بقى في طبق. نبدأ ننزل برضو بكمية كمان في الزيت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هنقلي كمان ذرة يا جماعة، وبعدين انا هخلص الكمية معايا مع نفسي عشان ما اطولش الفيديو عليكم. دي النتيجة النهائية لمخدات العسل بتاعتنا يا جماعة. اتمنى انها تعجبكم. واللي يعجبه الفيديو ما ينسانيش بلايك وشير للفيديو. واللي اول مرة يشوف قناتي فضلا ليس امرا يعمل لي اشتراك. حطوا لايك يا حبايب قلبي. اللايك بيرفع الفيديو. شكرا لكم يا حبايبي. اتمنى ان وصفتي النهاردة تعجبكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.